قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه. القبر أفظع منه لأن المرء يبقى فيه وحيدا فريدا، لا صاحب ولا حبيب ولا أنيس ولا جليس، وفيه ضمة لو نجا منها أحد لنجا منها سعد بن معاذ رضي الله عنه وأرضاه. القبر أفظع منه لأن فيه فتنة كفتنة الدجال أو أشد. القبر أفظع منه لأنه إما أن يكون روضة من رياض النعيم، أو أجارنا الله وإياكم حفرة من حفر الجحيم. فمن كان محسنا كان قبره عليه سعة وسرورا، ومن كان مسيئا كان عليه وحشة وحزنا وسوءا.